محمد الشرفي من ميناء الإسكندرية، ساحل المحروسة الإسكندرية. هاك يا أحمد، الحفلة عندنا يا أحمد، الحفلة عندنا يا أحمد. حياك، جمعة مباركة. الإسكندرية، الإسكندرية يا أحمد. كيف الحال يا فواز؟ هذا الشاطئ المحروسة اللي بيودي للكندرة. ما شاء الله. تحياتي يا أحمد. انزل سبح يا أحمد، يلا والله اصطاد مع الأخ سمك. انزل اصطاد.